بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الجريد. بعد ما خلصنا الفلوت وخلصنا الفليكس بوكس، آخر نوع عنا إياه هو الجريد. عدد فيديوهات الجريد راح تكون 25 فيديو. أول إشي خلينا نتعرف إيش هو الجريد. طبعا الجريد أهم نوع من أنواع اللي أوت. في النظرة الأولى للجريد فأنت راح تنتبه إنه هو عبارة عن كولوم ورو، صح؟ فبحكي لك انت في عندك رو وفي عندك كولوم. الكونتينر الخارجية نحكي عنها كونتينر اور بيرنت، يعني يا كونتينر يا بيرنت، مش كأنه زي الفليكس بوكس. يس، نفس المبدأ. احنا عندنا العناصر الداخلية كلها بنحطها داخل صندوق، يا بنحكي عنه كونتينر او بنحكي عنه بيرنت. معنى كلامي انه في خصائص للبيرنت وفي خصائص لمين؟ للايتم، او ممكن تحكي عنها تشيلدرن. الناس الدارسة معنا الفليكس بوكس عارفة الكلام هذا، بتحسوا نفس فكرة الفليكس بوكس. طيب جميل، هسا فهمنا انه الجريد متكون من شغلتين اساسيات، كولوم ورو. العناصر اللي بداخلها نحكي عنهم ايتم او اطفال children. البلوك كامل يعني الصندوق كامل شو بنحكي عنه؟ يا كونتينر او بيرنت. في خصائص للبيرنت وفي خصائص للاطفال. استخدام الجريد، بيش نستخدم احنا الجريد؟ حكينا سابقا انه الجريد يستخدم للي اوت، يعني انت بتبني موقعك باستخدام الجريد، والكومبوننت هي الاجزاء الصغيره نبنيها باستخدام الفليكس بوكس. على سبيل المثال انت في عندك هنا هيدر، نافيجيشن، كونتنت والمحتوى، الاسايد اللي بيكون على اليمين، والفوتر. لو انتبهنا هون انه في عندك رو 1 رو 2 رو 3، يعني عندك 3 اسطر، وفي عندي هنا 3 كولوم. هي اول كولوم، ثاني كولوم، ثالث كولوم. هون بيحكي لك الكونتينر او البيرنت. هيك بلشنا بخصائص مين؟ بخصائص الاب. تمام. اول خاصيه عندنا اياها هي الديسبلاي، زي ما اخذناها سابقا. مش اخذنا ديسبلاي فليكس بوكس، او بشكل اصح ديسبلاي فليكس. نفس المبدا بتحكي له ديسبلاي جريد. في عندك خاصيه اسمها جريد تمبلت كولوم. بكل بساطه هي وظيفتها تتحكم بعدد الاعمده وقديش حجم العمود، يعني قديش مثلا عرض العمود. وكمان في عندك جريد تمبلت رو، بسيطة صح؟ تتحكم بعدد الرو وقديش طول الرو. كمان في عندك، شفت هذا الخط الأسود اللي نزل هسه قبل شوي اللي هو الكولوم جاب، كأنه زي اللي أخذناه بالفليكس. يس، نفس فكرة الجاب اللي أخذناها بالفليكس. هي مساحة بين الأعمدة نسميها كولوم جاب، وفي عندك أكيد رو جاب. يا عيني عليك، موضوع سهل صح؟ طيب هيك خلصنا. تعال نطبق هدول الخصائص كلهم مع بعض عشان نتأكد إنك أنت فهمت الفكرة 100%. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 3 جريد، وحتكون كل مشاريعنا وكل محاضراتنا القادمة داخل هذا الفولدر. رقم المحاضرة هاي 67، وهي عبارة عن كولوم اند رو. كتب لك هنا جريد كولوم اند رو. وفي هون ترك جديد اني حصير استخدم الستايل داخل ملف ال HTML لتقليل عدد الملفات. طيب ايش في عندي انا؟ في عندي جوا البودي في عندي سيكشن اسمه كونتينر هو نفسه البيرنت، وفي عندي هون الاطفال ماسكهم كلهم بكلاس اسمه تشايلد. وعشان احدد سيكشن بشكل معين حاكي هون اختصار كلمة تشايلد سي دبل داش 1 2 3 4 5 6. تمام. لو طلعنا لفوق هتلاقيني عامل هون يونيفرسال سيلكتور، اللي هو عامل انا ديفولت مارجن 0 بادك 0، عامل ريست للقيم كلها. البادي باكي جراوند، بستخدم هذا اللون الحلو جميل جدا صراحة. بعد هيك راح اجي هسه على التشايلد. كل الاطفال بدي اعطيهم باكي جراوند كلر اورنج، يعني زي ما انت شفت هسه هي عندك هون 1 2 3 4 5 6 وكلهم اورنج. انتبهت على شغله اكيد انت عارفها مسبقا، انه السكشن هو ديسبلاي بلوك، فالعنصر راح ياخذ العرض كامل. الموضوع هسه انتبهنا انه الديفولت تحت بعض صح؟ هي الكونتينر اول شيء بدي احكي له مارجن من كل الجهات 30 بكسل عشان نشوفها بشكل اوضح. بعد هيك بدي احكي له ديسبلاي، هي اهم واحده. بحكي له هسه طريقه العرض هي باستخدام ريفلكس، لا جريد. يتغير إشي يا جماعه؟ لا، شو بتنتبه؟ يعني اصلا الديفولت كولوم. حكيت لنا انه في شغله اسمها جريد، هاي جريد تبلت كولوم.
لو حكيت له مثلا هنا 100 بكسل أول عمود، ثاني عمود كمان 200 بكسل، ثالث عمود كمان 100 بكسل، يعني أنا بحكي له إنه في عندي 3 عواميد، عرض أول عمود قديش؟ 100 بكسل، العمود الثاني عرضه 200 بكسل، العمود الثالث عرضه 100 بكسل، فتوزعوا الستة على 3 أعمدة. طب هل أنت حكيت له رو؟ لا، بس هو قسمهم بشكل منطقي. هي أول عمود أخذنا أول واحد، هاي ثاني عمود أخذنا 2، ثالث عمود أخذنا 3، طب والباقي وين يروح فيهم؟ راح ينزل سطر جديد. فهمنا؟ هاي أول نقطة. خليني أسكر لك الإكسبلور عشان يكون موضوعنا أوضح شوي. هاي راح أسوي لها هسه، أعمل كومنت زي هيك وأحكي لك إنه هاي كولوم. راح نظبط إحنا شوي هسه بالكومنتات عشان المراجعة بتتغلبوش فيها. راح أنسخ السطر لتحت وأسوي له كومنت. هي أول طريقة تعرفنا عليها. ممكن مثلا شو أحكي له؟ العمود الثالث 100، والعمود الثاني 200، والعمود الأول أوتو. شو يعني أوتو؟ يعني خذ باقي المساحة. هيك أوتو صح. شو اللي صار؟ في الحالة هاي هو راح يتوزع على العرض كامل. فالكولوم الثالث أخذ 100 بكسل، فالكولوم الثاني أخذ 200 بكسل كعرض، وباقي المساحة راحت للكولوم الأول. حكيت له أوتو، معنى كلامي إنه الأوتو بأخذ المساحة المتبقية. أتمنى تكون فهمتها. في كمان شغلة اسمها ريبيت. إيش هاي الريبيت؟ تعال نتعرف عليها. بدل ما تغلب حالك، مثلا أنا بدي أقول له إنه الكولوم الأول 200 بكسل والكولوم الثالث برضه 200 بكسل، في طريقة أفضل وهي الريبيت. كيف الريبيت؟ بتقول له ريبيت، هو أصلا عبارة عن ميثود 3. يعني أنت بتقول له بدي 3 أعمدة، بتقول له عمودين زي ما بدك، بدي 3 أعمدة، كل عمود العرض له قديش؟ 200 بكسل. حتطلع نفس النتيجة، ما اختلف ولا إشي. وهي كانت أول جزء معنا وهو الكولوم. أتمنى تكون الفكرة واضحة وسهلة، مش فيها أي تعقيد. ننتقل لفكرة الرو. بسيطة صح؟ جريد، تمبلت، رو. طب في اختصار أختصر هذا الكلام بسرعة؟ يس، جي تي ار. جاب لك إياها أول إشي. تمام؟ أول إشي بدي أحكي له هنا إنه أول صف طوله 50 بكسل، وثاني صف طوله 100 بكسل. شو رأيك؟ ممكن تحس إنه مش مبين كثير معك لأنه ما في جاب، ما في فواصل. هنطبق الجاب كمان شوي، بس أكيد تميز إنه الرول الأول أخذ 50 والرول الثاني أخذ 100. هي أول طريقة. الطريقة الثانية باستخدام الأوتو. بس هنا لو حكيت له أوتو، في الحالة هاي شو انتبهت؟ طيب أنا كاتب أوتو غلط، مش عارف شوي مع الأوثنتيكيشن. بدي بنشرح هسه فلتر وماشي في موضوع الأوثنتيكيشن، فاعذروني شوي. فنرجع لفكرة الأوتو. في الأوتو هنا القاعدة اللي انتبهتها إنه يس الرو الثاني أخذ 100 بكسل، بس كأنه الأوتو بتاخذ طول الكونتنت، يعني هاي المحتوى، طول المحتوى. فهمت علي؟ يعني هسه طول واحد وهو طول الرو. طب كيف اتحكم فيها زي ما سويتها في الكولوم؟ بسيطة، بس بتكتب هون كلمة هايت وبتحكي مثلا 300 بكسل، معناته انه طول الكونتينر 300 بكسل. حكيت له انه اخر صف ياخذ 100 بكسل، معناته الصف الاول كم راح ياخذ؟ برافو عليك، 200 بكسل، لانه فكرة الاوتو تاخذ المساحة المتبقية. هاي في حالة الرو لازم تعطي هايت. سيف بالضبط. فهسه صار انت عندك الهايت للصف الاخير قديش؟ 100 بكسل، والصف الاول 200 بكسل. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. ونفس فكره الكولوم ممكن نعمل ريبيت. خليني انسخ لك اياها لتحت واحكي لك هنا انه الريبيت عندي تو رو مثلا طولهم الاثنين 150 بكسل. ممتاز، الاول 150 والثاني 150. عشان نشوف الفواصل بيناتهم تعال نحكي شوي عن الجاب، هو آخر موضوع عندنا في المحاضرة. ممكن تحكي كولوم، ممتاز، ممكن تحكي كولوم جاب، ونحكي هون مثلا بدي 20 بكسل، فصار هسه انت عندك بين كل كولوم وكولوم 20 بكسل. طب ممكن تستخدم الاي ام والار اي ام، مثلا خلينا نحكي 1 اي ام هي 16، انه ما فيش شيء عندنا، لكن خلينا نحكي مثلا ار اي ام برضه 16. خلينا نحكي هسه الرو جاب، مثلا بدي احكي له 10 بكسل. أنا متأكد إنه أنت هسه صرت تفكر في تصميم الصفحة
شكله تصميم الصفحة سهل باستخدام الجريد؟ يا عيني عليك، سهل جدا ولسه احنا بلشناش. قلت لك انا 25 فيديو راح نشرحها بالتفصيل. بعد الجريد انت حتكون قادر على بناء اي شيء بيخطر ببالك، كيف تقسم الصفحة وكيف توزع كل شيء ببساطة وسهولة. واكيد طبعا راح نتدرب مع بعض على كثير مشاريع. في اختصار للحكي هذا؟ يس في اختصار. بيقول لك ممكن تحكي له جاب بهالطريقة، تشكلها نفس الفليكس نفس الفليكس، متشاركات بنفس الخاصية. أول شيء راح تكون لمين 20 بكسل، والثانية راح تكون 10 بكسل، أو خلينا نحكي نفس ما هي موجودة فوق 1 ار اي ام. معناته إنه الأولى هي بتروح للرو والثانية بتروح للكولوم، ما راح تحس باختلاف إنه بنفس الفوق. وقفهم نفس النتيجة عشان دائما ما تتخربط. رايت كليك انسبكت. طيب هي زي الكونتينر من هون. ممتاز. هي الجاب، بقول لك رو جاب 1 ار اي ام والكولوم جاب 10 بكسل. هي إذا انت حسيت حالك خربطت. طبعا في كمان طريقة ثانية، إذا حاب توحد. كيف أوحد؟ في مثلا جاب الكولوم والرو 20 بكسل، كلهم 20 بكسل. هيك بكون أنا خلصت كل الأفكار بدي أشرح لك إياها في هذا الدرس. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة. ونشوفكم إن شاء الله بالفيديو القادم، ويعطيكم العافية.